السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل ملاح، كبير وصغير. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم. نبدأ معكم بصلاة على النبي، ونصلي وسلم على رسول الله. كما راكم تشوفوا رايحة ندير شريبة وندير كباب بالدجاج. هذا هو الفطور تاع اليوم، واكيد كاين الحميص، كاين الحلو، كاين الشلاضه، كاين هادو هما. ومن بعد ندير المطلوع. فوالا، عندي هنا الدرسه تاعي، ندير مغرف شويه. الدرسه كما حبيتي ديري، انا ما نقولكش واش ديري، بصح هي من الافضل زوج مغارف كبار برك. وندير شويه لهنا. فوالا، هنا راهي الدجاجه والمكونجي اللي جبتهم من الفريكو. نوخر القدره هذه وندير تاع الشوربه واش نديرو فيها. جاني حطيتها معكم عشان خاطر حبيبه تاع الكوجات الصغيره، حبيبه تاع البطاطا الصغيره، وحبيبه تاع الزروديه. هذه شوربتي هنايا، ما نبدلهاش كي تكون واش الشوربه كما تعلمتها على ميمتي. بقيت ندير فيها الدرسه كما قلت لكم، فيها لي بيس تاع الشوربه، حب حلاوه ولا الشمر، يعني بسباس والكزبر ناشف. هذو هما تاع الشوربه. عندي شو نزيد لها؟ نزيد لها طوماط كونسونطري. انا درتها في الكونجيلاتور الطوماط، خاطر كي نعود ما نخدمش بها، ما نستعملش انا الطوماطيش بزاف، على هذه خبيتها في الكونجيلاتور. الحمص عندي طايب، ما نديروش درك، نديرو من بعد، من الاخير نديرو. درته في الكونجيلاتور، طيبته وحطيه خبيته في الكونجيلاتور. فوالا، هنا تحبي تزيدي كميه زيت، انا دوك نزيد كميه. الكزبر ما نديرش، اي ديجا فيها الدرسه الكزبر. والملح تاني مانيش حندير خاطر فيها الملح. من بعد زيدي كميه قليله برك. انا نزيد شويه زيت، هاي باش تبان لكم مغيرفه لهنا ومغيرفه لهنا. ونديرها على النار. فوالا، ونقصوا لها النار، خلوها طيب غير بالعقل. انا ما جددت معن، ما شريت معن جدد. كما تشوفوا كسرونتي هذه اللي مفنطيه فيها معكم، هاي لكم. نديروا رقه تاع الرز ونغطيها، خلي الدجاج يذوب بالعقل. هاو راهي الحمص راني جبدته حطيته. وهذه كي نوريها لكم شنو هي، عرفتوها اكيد عرفتوها، ملوخيه. هذه كما تعرفوا الملوخيه تشدد 6 سوايع وهي طيب. درتها في الكونجيلاتور. نديرو طلع الشوربه تاعنا ونحركوها بالعقل. راني بيضه نصور بيض ونحرك بيض، على هذه خايفه خايفه عليها، نسيسها غير بالعقل باش ما نحركهاش بزاف. انا مانيش حاطه حديده تحت الطنجره تاع الفخار. فوالا، ونخليها غير بالعقل. انا المغرف تاع الشوربه، كل مغرف خاصه بالطاجينه. ايوه، نقلبو. شوفوا هنا، راكم تشوفوا في هذه ملبصه، هذه خاطر جيت نرمي الماكله للاخر. طاحت من يدي، حكمت عدلتها بالكلاب.
هاي مازال مفتحش على بعضها، معليه خليه يتحل براحته. فوالا دوك نمرق، وديما كي نمرق كي يكون دجاج ولا لحم لازم سخونه، الماء بارد. نحب كي نكب الماء نسمع الكشكش هذيك، ما سمعتهاش خاطر كنت ناقصه للنار. نغطيها ونخليها طيب براحتها. نمرق ثاني للشوربه، الماء سخون، خصوصا القدر تاع الفخار، الماء سخون. فوالا انا ندير الفريك تاعي بعد ما تغلى اللحم. شوفوا ما يبان لكم بلي هاي فوالا يتشربت. ولا نحركوها، ماشي نديرو الفريك ونخلوها، لازم نحركو. شوف هاي بالكم بلي تشربت كامل الإدام والمرقه، باش نمرقو على ضربه واحده. الشوربه كي تبداي تمرقي فيها على دفعات راح تميصلك، ولازم مسخونه. انا نخليها نغطيها ونخليها تطيب براحتها، وطبعا نقصلها النار نخلوها زايده. فوالا الدجاج راه نص طياب، والحمص كما قلت لكم طايب، نديرو عليه. شوفوا شريبه هاي قريب هي ثاني 5 طياب. ندير الحمص كما قلت لكم، الشوربه قريب الطيب، كي تعود قريب الطيب نديرو لها البوله تاع الشحمه هذه. ماشي شرط نديروها، مي اذا كانت متوفره تقدري ديريها. ماشي راح تبقى هاك دوك تذوب. وهنا راح ندير المطلوع تاعي كما العاده، سميد مع شويه فرينه، مغرف السكر ومغرف كبيره تاع الخميره ولا مغرف ونص تاع الخميره، السانوج، والماء يكون دافي. فوالا مرات نكون ندير الخميره تاع العجين، ديك تاع زمان اللي ربوها هذيك. نصيحه يعني اللي يعانوا من الحساسيه مليحه ليهم يداوموا عليها برك. فوالا ندير هاد الدور. هنا البنات نسيت ما قلتلكمش بلي يديروا كمون في الكباب، غير درتها دايره فيها غير البيس تاع الشوربه برك. هنا راني ما صورتلكمش المطلوع بعد ما خليته تخلط مع بعضه، خليته خمر ارتاح، وكي طلع يعني خمرت عاودت درت هاد الدور. انا سر المطلوع باه يجيك خفيف هي انك تخليه 3 خطرات يرتاح، يعني يخمر تعاودي تهبطي له الخمر تاعو. هنا الشوربه صاي نطفي عليها ونحل الخضره تاعي ذيك نرحيها. هي اذا كانت يعني لقيتي الشوربه تاعك خاثره ورحيتي ليها الخضره، الماء ما ديريش في الشوربه، الماء ديريه مع الخضره اللي ترحيها. فوالا بعد ما دارت تقريبا واحد 4 دقائق نعاود نطفي عليها ونخليها ترتاح. هنايا الخضره تاع الشوربه
نسيت برك حطيت درت فيها حبة طوماطيش صغيرة، وهنا يعني ممكن الاستغناء عليها خاطر تمد شوية قوسية الشوربة، حبة صغيرة برك. فوالا الماء سخون نديرو نضيف باش نرحي. هنا حتى تضيفوا الماء، ما هو الشوربه نتاعكم ما تميصش، ما يطلعش الماء الفوق. اما اذا درتيه للشوربه راح يميص فوالا. شوفوا هنايا الشوربه ديجا مطفيه عليها، كاع تاع الفخار تشد السخانه يبقى تغلي. على هذه الشوربه تاعكم طفوا عليها شويه بكري. شوفوا الشوربه، الله الله، ريحه وختاره، الله يبارك، ريحه ما نحكي لكمش. درك واش ندير لها كي نطفي الشوربه؟ واش ندير لها؟ عندي القرفه، نعناع ناشف، والقرن تاع الفلفل، هذون كامل نرميهم كي نطفي الشوربه. نعناع حكو ملحوش شخشين هكاك، رطبو. فوالا، قرن تاع الفلفل، والقرفه. هنا راني على بالي بالله مخصوصه شويه في الملح، انا ما ضفتهاش على بالي خاطر ما كثرتش شويه في الدرسه، وانا ما درتش الملح. دوك نزيدها كميه قليله، قرفه ما نكثروش. فوالا، وشويه كزبر خضر. تحبي ديري الربطه ديك تربطيها وترميها لهنايا، باش من بعد يعني ديري غير في البولات تاع الشوربه. ولا دوك ندير اللحمه، وهذه شويه تاع الكزبر، نديرها شويه شوربه. ونفرغهم في الشوربه. فوالا، ديك الريحه ما نحكي لكمش، روعه روعه ما شاء الله. والكباب ثاني صاير طاب. اذا كان عندك المعدنوس ديري شي معدنوس وشويه نتاع الفلفل وطفي عليه، من بعد قليلو البطاطا برك، نتلاقاو من بعد. شوفوا ديجا ارتاحت وطلعت، نزيد نعاود نديرها الدور. ونسيت اهم حاجه في المطلوع، الملح. راح نديرها من الصوص، ندير شويه ماء ويذوب الملح. بعد ما ارتاحت نرى العجينه شويه مطلوبه بزاف، كي زدتها الملح من الاخر. شتو كي راهي قلبك؟ يلا عاودها.
نمشيو الواقع، ما نغيرو، ما نقولكم صراحات. انا كنت سبق لكم من قبل، شايفين المطلوع تاعي. هي نورمالمون نخليها ترتاح، مي انا ما نخليها نورمالمون نقصها معاكم، خاطر كي ترتاح تترك شويه وكي راه تولي ناشفه شاده روحها. والنصيحه يعني الا كانت مرخوفه كيما راهي هكا العجينه نتاعكم، ما تقرصوهاش بالخبز، زيديها شويه فرينه. الخبز مش راح يشد في العجينه تاعك. هنا نقي البطاطا تاعي من الكباب، نحط لهم الشربه كيما قلت لكم. الطاجين تاع الفخار، القدر تاع الفخار يشد السخانه. ريحتها ما شاء الله روعه. وراني في نفس الوقت ديجا راهي جود، راني نحبسو المقلوع تاعي. هاولا نوريكم شراني دايره. شراني حاطه على الطابله حميص، شلاضه، بيطراف، طحينه تاع الفول والحمص والشريبه، والاكيد الملوخيه والحلو، وهذا عصير تاع برتقال وقارص، وهذه دوك نحوشيها. كاين بزاف اللي ما يحوشوش المطلوع، يخلوه هنا ابيض، انا ما نحبش. اغلبيه يعني وراني عايشه كامل يديروها بهذه الطريقه. يعني ديجا نصور بيد ونحوشي بيد. هنا كي غبرتها بالخبز نحولها الاخر، دوك يحكوها بيديكم ولا بقطعه تاع قماش طرشونه، ولا نحي لها الخبز هذاك. وهذا الكباب ريحته روعة. دجاج ترى يأذن. شوية تاع الكزبر وعصرة الليمون
تعطيه بنة روعة. فوالا ان شاء الله يكون الفيديو خفيف وظريف عليكم، ما نكونش طولت عليكم. تقبل الله منا ومنكم صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضانكم. شكرا على المتابعة ودمتم أوفياء للقناة. سلام. ونختمها بفنجان القهوة في إزالة صداع الرأس مع حبيبة على البقلاوة. صراحة أنا مش أنا اللي درت البقلاوة شريتها. هيا الحقي لي فنجان قهوة. وهذه تحلية السهرة. أنا درت شوية فلون، نحب فلون سامبل. وهذه بابا بعثتها لي أختي، درك نطبها. عسلة طرية هايلة، يعطيها الصحة. شو نقولكم، بقوا على خير وشكرا على المتابعة. سلام.